تدرين وسام جاي يخوني؟ تحكين صدق؟ البارحة دزولي صور طالع ويا بنات على الفيسبوك، وحدة كاتبت لي هو يخونك وانتي ظلي نايمة. صباح الخير. صباح الورد. ايش بيها طيبة؟ شوف انت شو مسوي، شافت صورك ويا البنات. الحمد لله اني ما احب الصور. يعني انت ما تحب الصور بس عندك بنات.